واخيرا لقيت طريق جديد. شاب بغى يدور ولكن ما قدرش. الصوت قرب اكثر وقال: ما بقاتش غير العين، دابا الحكاية ولات باب. في ذاك اللحظة الشاب تفكر حاجة مرعبه: انا ما مشيتش للعين الخضراء، ولكن القصة هي اللي جات لعندي. ودابا وقف شويه، راه حتى انت ملي بديتي كتقرا من الاول راك دخلتي مع القصة خطوة بخطوه، سمعتي الابواب، شفتي العين، عرفتي الباب. والاخطر الا حسيتي بشي حاجة كتشوف فيك دابا، الا سمعتي شي همس خفيف، ولا حسيتي بشي واحد واقف من موراك او واقف مورانا، راه ماشي غير احساس، حيت الباب تحل ماشي في الغابه، تحل هنا. نتمنى القصة تنال اعجابكم. دعموني ب subscribe، like، commentaire، وفعلوا زر الجرس، وبارطاجيو فيديو مع اصحابكم باش يوصلكم اي جديد. تهلاو العشرة، peace ليكم.